اي حاجه كده. واديني بس انت مكان. راح الخروف علشان خروف اداه مكان. يوما سنقرأ في الجريدة يا بلادي أننا كنا خراف. يوما سنقرأ في الجريدة يا بلادي أننا كنا خراف. سيجف هذا النفط فوق جلودنا ونودع السبع السمان ونلتقي ألفا عجاف. سيدون التاريخ أسماء الملوك العادلين الصابرين الساكتين. الكاتمين الصوت بين شعوبهم مثل الزراف. سيحاكم التاريخ حكام العروبة كلها وسينزع الأظفار منهم في سبيل الاعتراف. إني أحبك يا بلادي مرغما، وأقول شعرا يا بلادي مرغما. والشعر لو مس السياسة يستحيل مصائبا، والشعر لو مس الصعيديين مثلي يستحيل كحد سيف لا يخاف. أنا لا من كام سنة بنهش بأيدينا الفيران ونقول ما نتدخلش في أمور الجيران. من كام سنة رسمين رجولتنا آدم، الرجولة آدم، رسمين رجولتنا آدم، نكشين إيدينا نكش حنة وقلنا سنة سنة. نكشين إيدينا نكش حنة وقلنا سنة، ورمينا من إيدنا سلاحنا وقلنا هدنة. وبلدنا بكر بتغتصب يعلى صوتها غصب عنها، نتهمها بالشغب يا بلاد مليها إلا العجب يا معر. يا بلاد مليها إلا العجب يا معرمين شعر وأدب. هي الرجولة تتوزن وقت الغضب غير بالغضب. هو اللي متاخد غصب مش برضو يتاخد غصب. يا بلاد مليها إلا العجب يا معرمين شعر وادب. الوزن هو اللي اختلف ولا الميزان اللي اتقلب؟ من كم سنة بنسأل بهية مين قتل؟ واحنا اللي قتلينه بإيدينا. مدينا إيدنا للغريب وفي بعض عضينا وعدينا. مين اللي ظالم في الحكاية ومين جبان؟ ما نلومش عالديب اللي خان، احنا اللي خرفان بالوراثة. الصبر ورسينه وراثة، والطاعة ورسينها وراثة، والحكم ورسينه. القصيدة مكتوبة سنة 98، يعني كان أياميها فيه وراثة وحاجات كتيرة مش وراثة احنا خدناها وراثة. أنا كل ما أتذكر تحية العلم يسرح خيالي. كان صوتي لسه عيالي بس عالي، كنت أحس إني بهز المدرسة. كان العلم من فرحته يرقص على الساري اللي شايله. طب كنتوا ليه بتعلمونا نحفظ البر وجمايله؟
طب كنتوا ليه بتعلمونا نكره الظلم وعمايله لما انتوا ناويين تسجنونا في ارضنا؟ كان ايه لزوم العلم وهمومه ورسائله؟ طب كنتوا سبتونا بهايم؟ طب كنتوا سبتونا بهايم؟ كنا نمنا مرتاحين. والله. طب كنتوا سبتونا بهايم؟ كنا نمنا مرتاحين. ازاي ابيع ارضي وعارف ان جسمي اصله طين؟ طب كنتوا علمتونا مثلا اننا من اصل تركي او اوروبي، ان جسمنا اصله حلاوة او ملبس؟ اشمعنا طين؟ طب ولما الطين يروح ايه اللي فاضل؟ والمين نغني ونفدي روح؟ والمين نناضل؟ والمين اعود واشتاق واحب واغير وكافح؟ والمين اغني واقول بحبك يا بلد والحب طافح؟ لاموا علي الناس، لاموا علي الناس. عايزين نقول اشعار في محمد الدر، ايام محمد الدر. مش جاي، مش جاي يا عمي، مش جاي. ما انا لما قلت زمان يا بلادي يا رحبة رحبة رحبة، ايوه هي هي يا بلادي يا رحبة، قالوا دواد سافل، واللي تلوت مني واللي اتقمص مني ونزلت عينيهم من الخجل في الارض وبهدلوني وحدفوني البعض، وقالوا برضك عيب القاعة فيها بنات. طب يعني وفلسطين مش برضو فيها بنات؟ طب يعني وفلسطين مش برضو فيها بنات؟ والله دي فلسطين نسوانها رجالة، هم اللي عمالة، هم اللي عمالة واحنا اللي جوالة. عندينا تبقى الست ولدها طول الباب وتخاف يروح مشوار. عندينا تبقى الست ولدها طول الباب وتخاف يروح مشوار، وهناك حريم من غضب شايفين عيالهم ذهب، وعشان ما يلمع زيادة لازم يدوق النار. لاموا علي الناس، لاموا علي الناس. عايزين نقول اشعار في محمد الدر. مش جاي يا عمي، مش جاي. احنا هنعملها هي. ما انا لما قلت زمان يا بلادي يا رحبه